يعطيك العافية صباح الشباب، كيفكن؟ إن شاء الله الجميع يكون بخير. نحن بهيدا الفيديو رح نشوف درس جديد اللي هو البريميتيف. بداية رح بلش مع الديفينيسيون. بالديفينيسيون بيعطيني f هي fonction définie et contenue sur un intervalle i. بيقول لي une fonction grand f définie sur i est une primitive de petit f si et seulement si. حتى تكون fonction grand f هي primitive للبيتي f لازم يكون عندي أول شي بدها تكون الجران اف ديريفابل على الانترفال اي. لازم يكون عندي pour tout x élément de i الديريفي للجران اف سي ايجال بيتي اف. يعني حتكون الجران اف هي بريميتيف للبيتي اف. في عندي اثنين كونديسيون لازم يتحققوا. أول كونديسيون لازم تكون الاف ديريفابل على الانترفال اي. لازم يكون الديريفي للجران اف سي ايجال بيتي اف. بشكل تاني نحن بنعرف إذا كان عندي فونكسيون f عن طريق الديريفي بحصل على الفونكسيون f بريم. حتى أفهم مظبوط شو هو البريميتيف. البريميتيف هو اللي برد من الاف بريم على الاف. يعني أنا حتى أرجع من الاف بريم على الاف بستعمل البريميتيف. يعني فعليا البريميتيف هو عكس الديريفي. الديريفي بياخدني من الاف على الاف بريم، البريميتيف بيردني من الاف بريم على الاف. حتى نفهم مظبوط شو عم نحكي رح ناخد اكزامبل. بهيدا الاكزامبل بيعطيني فونكسيون f ديفيني على الانترفال r par f de x égale 2x. بسمي لي فونكسيون grand f ديفيني par f de x égale x2. انا بعرف هيدي الجران f هي ديريفابل على الانترفال r والديريفي لها هو f بريم de x égale 2x. اذا بلاحظ انا الديريفي للجران اف هي ذاتها البيتي اف. صار عندي انا الجران اف هي فونكسيون ديريفابل على الار والديريفي لها هو ذاته البيتي اف. هيدا بيعني انه الجران اف هي بريميتيف للبيتي اف. كمان اذا باخد فونكسيون تاني هي جي ديفيني بار جي دو اكس ايجال اكس 2 بلس 3. اذا بلاحظ انا كمان الجي ديريفابل على الار والديريفي لها هو 2x. الديريفي للx 2 بلس 3 هو 2x. كمان بلاحظ الديريفي للج هي ذاتها البيتي اف. صار عندي انا الفونكسيون جي هي ديريفابل على الار والديريفي لها هي البيتي اف. معناتها الجي هي بريميتيف للاف سور ار. أول شي بلاحظه إنه الفونكسيون f عندها اثنين بريميتيف، هو البريميتيف f والبريميتيف g. يعني ممكن يكون الفونكسيون عندها أكثر من بريميتيف. لهيك نحن رح نشوف الانسامبل دو بريميتيف. شو يعني انسامبل دو بريميتيف؟ بتقول الديفينيسيون إذا عندي فونكسيون f qui admet une primitive sur l'intervalle i. إذا عندي fonction f عندها primitive على intervalle i alors elle en admet une infinité. يعني مجرد ما الفونكسيون f يكون عندها primitive واحد على الانترفال i معناتها هي عندها على هيدا الانترفال infinité de primitive. هيدا الانفينيتي دو primitive بسميهم الانسامبل دو primitive. هيدي الانسامبل دو primitive noté par le symbole. هيدا السيمبول بقرا ensemble de primitive ou bien tout simplement primitive للf du x dx. dx تعني انه انا عم جيب البريميتيف par rapport à la variable x. بشكل تاني بيقول لي اذا عندي فونكسيون f عندها بريميتيف grand f على الانترفال i. alors les primitives de f يعني l'ensemble de primitives de f sont les fonctions de la forme grand f de x plus k avec k est un réel. يعني إذا أنا بعرف primitive اللي هو grand f للفونكسيون petit f معناتها كل primitive للفونكسيون اللي هي petit f هن de la forme grand f de x plus k avec k est un réel. Est un réel c'est-à-dire est une constante.
اذا برجع انا على الاكزامبل اللي شفته قبل، بهيدا الاكزامبل قلت انه الجران اف دو اكس اللي هي اكس 2 والجران جي دو اكس اللي هي اكس 2 بلس 3 اثنيناتهم هن بريميتيف لنفس الفونكسيون اللي هي الاف. اذا بلاحظ انا الجي دو اكس هو اف دو اكس بلس كونستانت كا اللي هو 3. يعني انا اذا عرفت بريميتيف جران اف دو اكس للبي تي اف، حيلا بريميتيف تاني للبي تي اف رح يكون شكله اف دو اكس بلس كونستانت كا. كمان حتى نكمل بالانسامبل دو بريميتيف رح نشوف الريلاسيون انتر دو بريميتيف. اذا كان عندي انا دو فونكسيون اف دو اكس و جي دو اكس هن بريميتيف لنفس الفونكسيون اف، اول شيء لازم اعرفه انه الديفرنس بين الاف دو اكس والجي دو اكس هو كونستانت كا. يعني دو فونكسيون حتى يكونوا بريميتيف لنفس الفونكسيون بده يكون الديفرنس بيناتهم هو كونستانت. هيدا من جهة. من جهة تانية كمان لازم يكون الديريفي للاف هو ذاته الديريفي للجي بيساوي اف دو اكس. هيدا بار ديفينيسيون للبريميتيف. حتى تكون الاف بريميتيف للبي تي اف لازم يكون الديريفي لها بيساوي البي تي اف. حتى تكون الجران جي هي بريميتيف للبي تي اف لازم يكون الديريفي لها كمان ايجال بي تي اف. معناتها حتى تكون الاف والجي هن دو بريميتيف لنفس الفونكسيون اف لازم يكون عندها نفس الديريفي اللي هو بيساوي اف. هيدا اناليتيكمون. جرافيكمون اذا عندي انا جران اف هي بريميتيف للبي تي اف. الجران اف اكيد هيدي فونكسيون معناتها عندها كورب ريبريزونتاتيف. لاعتبر انا عندي السي اف هو الكورب ريبريزونتاتيف دي لا فونكسيون اف. انا بعرف اذا عندي جي هو اوتر بريميتيف دو اف معناتها الجي ne diffère de f que d'une constante k. مثل ما قلنا الفرق بين الاف والجي، اذا الاف والجي هن بريميتيف لنفس الفونكسيون اف الفرق بيناتهم هو كونستانت k. هيدا شو بيعني؟ بيعني انه انا بقدر احصل على الكورب للفونكسيون جي عن طريق ترانسلاسيون دو فيكتور كي جي. يعني بما انه الاف والجي ne diffèrent que d'une constante k, donc la courbe de G est l'image de la courbe de f par la translation de vecteur kj. طيب انا هيدا الكورب للاف اذا بجيب له انا الايماج par la translation de vecteur kj بيطلع عندي انا هيدا الكورب للبريميتيف الثاني اللي هو الجي. بنتقل حتى اشوف انا كيف بجيب البريميتيف للفونكسيون اوزيال. إذا كان عندي فونكسيون f de x égale constante k، l'ensemble de primitives لها هي de la forme kx plus c. الc على طول هو الكونستانت. إذا عندي فونكسيون f de x égale x exposant n avec n différent que -1، l'ensemble de primitives هي x exposant n plus 1 على n plus 1 plus constante c. إذا عندي f de x égale 1 sur x2 l'ensemble de primitives هي moins 1 sur x plus constante c. إذا عندي f de x égale 1 sur radical de x ensemble de primitives هي 2 radical de x plus c. إذا عندي f de x égale radical de x l'ensemble de primitives هي 2 tiers x radical de x plus constante c. إذا عندي f de x égale 1 sur x l'ensemble de primitives هي log للفالeur absolue de x plus c. إذا عندي f de x égale ex l'ensemble de primitives هي ex plus c. عطول عندي ريلاسيون بين البريميتيف والفونكسيون هو انه الديريفي للبريميتيف بيساوي الفونكسيون. يعني par exemple اذا اخذت انا ال f de x égale moins 1 sur x plus c، اذا بجيب الديريفي لهيدي الفونكسيون par exemple الديريفي لل 1 sur x هو moins 1 sur x2 par moins بيطلع 1 sur x2 والديريفي للكونستانت 0 معناتها الديريفي للجران f هو 1 sur x2 يعني بيساوي بي تي اف. عطول الريلاسيون بين البريميتيف والفونكسيون انه الديريفي للبريميتيف تطلع عندي فونكسيون.
حتى نقدر نعمل كالكول للبريميتيف بدي اشوف كمان دي بروبريتي sur les primitives. أول بروبريتي بتقول le primitif لل f plus g c'est égal primitif de f plus primitif de g. Aussi primitif لل f moins g c'est égal primitif de f moins primitif de g. Aussi le primitif لل k fois f c'est égal k fois primitif لل f. يعني le primitif للsomme هو الsomme des primitives. Le primitif la différence هو différence de primitive. و le primitif la constante fois la fonction f c'est égal constante fois primitive la f. حتى نفهم مظبوط بناخد des exemples. أول exemple بدي جيب primitive la 2x moins 5 dx. هذا primitive d'une différence بقسمه لاثنين primitive وعلى طول بطلع الكونستانت لبرا. يعني c'est égal 2 fois primitive la x dx moins 5 fois primitive la dx. Le primitive la x هو من الفونكسيون usuelle هو x2 sur 2 وال primitive la dx هو primitive la constante 1 fois dx. primitive la constante k هو k fois x معناتها primitive la 1 هو 1 fois x يعني x. بيطلع c'est égal 2 fois primitive la x هو x2 sur 2 moins 5 fois primitive la dx هو x plus constante c. Alors c'est égal, on simplifie par 2 c'est égal x2 moins 5x plus c. بنشوف exemple تاني primitive la 6x2 moins 8x plus 2. كمان هيدا بقسمه ل 3 primitive بما انه عندي addition و soustraction اكيد بطلع كل مره الكونستانت لبرا. alors c'est égal 6 fois primitive لل x2 moins 8 fois primitive لل x plus 2 fois primitive لل dx. le primitive لل x2 هو x3 sur 3 le primitive لل x هو x2 sur 2 و primitive لل dx هو x plus c. ليش البريميتيف لل x2 هو x3 sur 3؟ لأن هون أنا بطبق الفورمول عم جيب بريميتيف لل xn هو xn plus 1 على n plus 1. نفس الشيء البريميتيف لل x هو x exposant 1 بطبق الفورمول البريميتيف لل xn هو xn plus 1 يعني x2 على 2. البريميتيف لل dx مثل ما شفنا قبل هو primitif لل 1 fois dx. le primitif لل 1 c'est égal x بيطلع عندي 2 fois x plus constante c. constante c لأن أنا عم جيب عطول ما primitif واحد أنا هيدي بتعني ensemble de primitif مثل ما قلنا. حتى أكمل وأعمل كالكول on simplifie par 3 بيطلع عندي 2x3 moins 4x2 si on simplifie par 2 plus 2x plus c. بنتقل على l'exemple 3 primitive la 2x plus 1 sur x2 plus 3 radical de x dx. كمان هيدا primitive d'une somme بقسمه ل somme des primitives وبطلع على طول الكونستانت لبرا. بيطلع c égal 2 primitive لل x dx plus primitive لل 1 sur x2 هون ما عندي constant plus 3 primitive la radical de x dx. Le primitif لل x هو x2 sur 2. Le primitif لل 1 sur x2 هو من الفونكسيون usuelle c'est également 1 sur x. و le primitif la radical de x هو 2 tiers x radical de x. بيطلع c'est égal 2 fois primitif لل x مثل ما قلنا هو x2 sur 2 plus le primitif لل 1 sur x2 هو moins 1 sur x plus 3 le primitif la radical de x هو 2 tiers x radical de x. on simplifie par 2 بيطلع عندي x2 moins 1 sur x plus on simplifie aussi par 3 2x radical de x plus constante c. بنتقل على exemple جديد
primitive de 2x3 moins 5 sur x2 plus 4 sur radical de x dx. هذا بقسمه ل 3 primitive وبطلع الكونستانت بكل مرة لبرا. سي ايجال 2 fois primitive للx3 moins 5 fois primitive لل1 sur x2 plus 4 fois primitive لل1 sur radical de x. البريميتيف للx3 طبق عليها الفورمول اللي هي primitive للxn سي ايجال xn plus 1 على n plus 1. يعني primitive للx3 هي x4 sur 4. البريميتيف لل1 sur x2 هي من الفونكسيون usuelle هي moins 1 sur x. والبريميتيف لل1 sur radical de x كمان من الفونكسيون usuelle هو 2 radical de x واكيد عندي بلس كونستانت سي. بيطلع سي ايجال 2 sur 4 يعني 1 demi x4 plus 5 sur x plus 8 radical de x plus c. بنتقل على الاكزامبل 5. بهيدا الاكزامبل عندي بريميتيف للموان 3 x2 plus 4 sur x3 plus 4 tiers dx. كمان بما انه عندي بريميتيف d'une somme بكتبه sous la forme d'une somme de primitive. اكيد كل مرة بطلع الكونستانت لبرا يعني سي ايجال موان 3 primitive للx2 plus 4 primitive لل1 sur x3 plus 4 tiers primitive للdx. البريميتيف للx2 طبق عليها الفورمول اللي هي primitive للxn اللي هو xn plus 1 على n plus 1. كمان البريميتيف للdx صرنا بنعرفها هي x. بيبقى علي بريميتيف لل1 sur x3 هيدي ما من الفونكسيون usuelle ولكن انا بعرف ال1 sur x3 فيني اكتبها x exposant moins 3 وبصير بطبق عليها الفورمول اللي هي بريميتيف للxn سي ايجال xn plus 1 على n plus 1. يعني بداية ال1 sur x3 بكتبها sous la forme x exposant moins 3. صار كل واحد من هيدول الفونكسيون بقدر اجيب له البريميتيف. البريميتيف للx2 هو x3 sur 3. البريميتيف للx moins 3 بما انه هيدا xn بيطلع سي ايجال xn plus 1 على n plus 1. ال n هي moins 3 معناتها n plus 1 هي moins 2. والبريميتيف للdx هو x. On simplifie par 3 بيطلع عندي moins x3 et aussi on simplifie par 2 بيطلع عندي moins 2 x exposant moins 2 يعني moins 2 sur x2 plus 4 tiers x plus c. بنتقل على الاكزامبل اللي بعده. primitive ل 5x2 moins 1 sur x2 dx. كمان هيدا primitive بقسمه بيطلع سي ايجال 5 primitive للx2 على x2 moins primitive لل1 sur x2. اكيد x2 على x2 سي ايجال 1 بصير عندي سي ايجال 5 primitive للdx moins primitive لل1 sur x2 dx. البريميتيف للdx سي ايجال x والبريميتيف لل1 sur x2 هو moins 1 sur x. هيدول اثنيناتهم فونكسيون usuelle بيطلع سي ايجال 5x plus 1 sur x plus c. بنتقل على البارتي 7. primitive ل 2x2 plus 1 sur x dx. نفس الشيء بقسمه ل 2 primitive سي ايجال 2 primitive للx2 sur x plus primitive لل1 sur x. الx2 sur x هي x بيطلع سي ايجال 2 primitive للx dx plus primitive لل1 sur x dx. البريميتيف للx هو x2 sur 2 فونكسيون usuelle والبريميتيف لل1 sur x كمان فونكسيون usuelle هو log للفالeur absolue du x. On simplifie par 2 بيطلع سي ايجال x2 plus log للفالeur absolue du x plus constante c. بنتقل على البارتي 8. primitive لل 4x plus ex dx.
كمان هيدا البريميتيف دون سوم بقسمه لسوم دو دو بريميتيف وبطلع الكونستانت لبرا، يعني سي ايجال 4 بريميتيف للإكس دي إكس بلس بريميتيف للأو إكس دي إكس. البريميتيف للإكس هو إكس 2 sur 2 والبريميتيف للأو إكس هو أو إكس. On simplifie par 2 بيطلع سي ايجال 2x2 بلس أو إكس بلس سي. نحن لهون بنكون خلصنا أول بارتي من البريميتيف. Merci pour votre attention.